Bon، السلام عليكم. كما قلت، وين كانت مباراة قوية، je pense باللي لعبنا contre une bonne équipe، وين على بالنا باللي c'est des académiciens، donc يلعبوا كرة جميلة. حنا سيينا وين نطبقوا واش قالنا المدرب. الحمد لله، حتى التعادل هذا راح يخلينا ان شاء الله نزيدوا نخدموا pour les matchs à venir ان شاء الله. راضيين على الاداء تاعكم اليوم، خاصة ربما بارادو خلقت لكم كثير من الفرص وكان قادر انه يسجل اهداف اخرى. C'est vrai que كما قلت خلقوا بزاف فرص، mais ما يخفالكش باللي نقدر نقولوا باللي حنا راطينا le match en première mi-temps، وين كانوا عندنا deux occasions nettes، mais الحمد لله قدرنا نولوا في le score، وهذا اللي يعود الفضل كاع لصحابي، وان شاء الله نكملوا هكذا ان شاء الله.